كنديرو باغ اكزومبل ريست هاك بس كنديرو فينيش. الوغ قلنا كدير ويب سيرفيس فروم باترن الى بيان كرييو ان ويب سيرفيس ا زيرو. سينو الا كانوا دي زونتيتي كلاس الا كنتو دايرين واحد لو جي بي فيه مثلا دوك لي زونتيتي كلاس عرفتهم مع داك الفاصاد ديالهم انستغرام كدير كرييت ريست فور ويب سيرفيس فروم انتيتي كلاس. يعني كتعطي ديك انتيتي كلاس كيعطيك دوك لي ميثود فايند اول فايند باي اي دي فايند باي نيم ستار دوك لي ميثود كيعطيهم ليك هو اوتوماتيك كيرجعهم ويب سيرفيس كترجعهم دي سيرفيس تقدر يعني تعيط لهم ا ديستانس. وكاينه فروم داتابيز الا عندك لا باز طوني كتقول ليه كرييت ويب سيرفيس فروم داتابيز هو كيكري لي زونتيتي كلاس ولي فاصاد ديالهم دوك لي سيشن بين كيدير لي ها هو خدام يعني هاد فروم داتابيز هو كيدير لي سيشن بين ولي زونتيتي كيجينيرا من الباز طوني عاد دوك لي سيشن بين كيحولهم لدي سيرفيس ريست. كتولي دير سلاش مثلا سلاش يوزر سلاش فايند اول سلاش ستودنت هادي اللي درنا سلاش كرييت سلاش فايند باي اي دي وكدير سلاش لاي ديالو هذيك لي ميثود ديال السيشن بين كيحولهم لك هو. حنايا غنديرو غادي نكريو ازيرو واحد السيرفيس ديالنا فروم باترن. كاين هاد دي تيب ديال الريسورس باغ اكزومبل هنايا كونتينر ايتم هنايا إلا قريتو في الديسكريبشن create pair of REST for web service consisting of an item resource class and its container resource. هنايا كيقسموا على دو كلاس فهمتي داك الويب سيرفيس ريست ما كيكريش لك كلاس وحده بحال داك اللي كنا كنشوفوا في اس او بي كيكري دو كلاس وحده الكونتينر بحال الشكل ديال داك ابستراكت فاصاد ابستراكت ديالو مع دوك الاخرين. نديرو حنا هاد سامبل نديرو تيب سامبل. الوغ هنا الباكيج فين بيديرو كوم سير ريست باغ اكزومبل. هنايا البات للشما باش غيبداو يدخلوا الناس نديرو مثلا شنو نسميوه الشما ديال لابليكاسيون ندير لي ايتيديون ياك ستودنتس هنا سميت الكلاس اسمها ستودنتس تاهي سوري هنايا درت واحد كيتيها الوغ غنعاودو واحد اخر هنا نزيدو شي سيرفيس اخر في نفس الباكيج نديرو مثلا بروف لي زونسينيون بروف ريسورس. وهنا لو تيب ديال لي دوني هادي ما وريتهاش لكم قبيله. هنايا كتختار واش هذيك لي دوني اللي بيتجينيري واش اكس ام ال او لا جيسون او لا بلان تكست يعني تكست عادي او لا اش تي ام ال. نديرو باغ اكزومبل نديرو بلان تكست فينيش. هي ديك ستودنتس الا شفتوها كيعطيك واحد فيها دو ميثود وحده جيت اكس ام ال واخرى بوت اكس ام ال. قلنا لي حنايا التيب ديالو يكون ابليكي سلاش اكس ام ال. هاد الاخرى بروف الا شفتها البارت في الفوق ديالها بروف يعني كدير في اللين كتزيد سلاش بروف كيدخل لهاد السيرفيس. هادي جيت تكست وكاينه سيت تكست بوش تكست كتخدم بلا ميثود بوش. هادي لا ميثود جيت فهمتوا هادو هما لي ميثود ديال
اتش تي بي كتقول ليه الا شي واحد دوموند هاد بروف ودار ليها جيت ها الميثود ديال اكزيكوت التريتمون اللي كاين هنا جيت تكست ندير ليه ريتيرن تكست تكست ندير ليه بروف الا شي واحد عيط على هاد بوت الا عيط لهاد بروف ودار الميثود بوت راه كنديرو هاد الكود اللي كاين هنا هو الكونتنت هو التكست اللي جاب مفهوم هادي بوت تكست كتقول لي هنايا مثلا اونجستري في الباز دوني ولا داك التكست اللي جا نفس واش بيدير هذاك التريتمون هو الكونتوني جا بوت فوت في الفاريبل نعم ديك الفاريبل ديك كونتنت ما فيها افيشي ها ولا اللي يعجبك ديك الساعه تدخل في باز دوني تريتمون اللي يعجبك المهم راه جاتك واحد لا فاريابل نعم وجات بوت خاصك في وسط هنا دير انت البوت يعني هو ابديت ديال الباز دوني هو موديفي يعني نديرو هنايا ابديت تقدر تزيد دي ميثود اخرين ديليت تكست وكاينه بوست ولا انسرت تكست دير لها بوست دونك دير بربعه بهم دوك الكروت ديرهم بربعه بهم هنا ها هي غادي نشوفو نديرو ليه ديبلوي كود فيها اروباس كونسوم يعني هنا واحد الفيشي بيكون ديجا كامل كونسوم نعم يعني واحد الفيشي يكون ديجا لا هذه الا شفت هذه فيها بروديوسز وهذه فيها كونسيومز كتقولي لو تيب ديال لي دوني اللي كتقبل هي مثلا درنا هنايا في هذه درنا تكست بلان يعني الا صيفط ليه تكست مثلا اكس ام ما يقبلوش فهمتي ولا بحال هنا مثلا درنا ليه بروديوسز اش كتجينيري ابليكيشن سلاش اكس ام هذه كونسيومز اش كتكونسومي اش كتقبل اكس ام ال الا صيفط لها تكست عادي ماشي في فورما اكس ام ما غتقبلوش غيطلع لك ايرور فهمتي يعني هنايا كتحدد ليه اشنو هما لو تيب ديال لي دوني اللي يقدر هذا كونتنت خصو يكون ستان فيشي اكس ام كونتنت يكون بذاك الستاندر فيه لي باليز هكا اوفرونت باليز فيغمونت هكا فهمتي الا كانت شي باليز محلوله وما سديتيهاش هكا يطلع لك ايرور فهمتي كي تقول لي راه هذا كيتقبل اكس ام ال او الا درتي جيسون وصيفط اكس ام ال غيقبلوا هنا كتحدد ليه لو فورمال اللي غيقبل غيأكسبت هنا نقول لي مثلا ريتورن اكس ام ال كنت هذوك لي ميثود قلت التكست بكل التكست هادو اللي كانوا السوق هذه هي الصابر والسورس لوكيتور اذا كانوا دي السوق والسورس وسط منهم ديسيزيون دو بروبريتي عنده على ما يتحل هذاك نديرو مثلا باغ اكزومبل
انا التكست بروف هي كتجينيري التكست شفتها عيطنا لديك بروف ولا عيطنا ستودنت. نعم لا ما عنديش داك هنايا انستاليوه داك بلاتي تفكر سميتو كاين واحد ليتيليتير كتحط ليه كاع بلاتي نقلب على سميتو كاين ما كاينش انترنت ياك ما عندكش موديل شوف مول بي سي واش عنده المهم هنايا حيت فهمتوا البرانسيب شنو هو كمال ياك البرانسيب علاش حيت النافيغاتور بار ديفو كيدير ديما جيت فهمتي ديما كيدير جيت فاش كدير شي ايرور في السميه شي ادريس تما كيدير جيت ديما راه كتجيت بوست كتكون فورميلير الا بديت ديك بوت وديليت ولا هادي كاين واحد الانترفاس او سميتو ادفانسد ريست كلينت هذا واحد البلوجين ديال كروم كيتزاد كتولي تيستي بيه دير لادريس او انستالي الا كان دابا اف ان اف دوز باش تاكتيفي كونيكسيون اف ان مع اف دوز باش تاكتيفي كونيكسيون اف ان مع اف دوز الو نمشيو نشوفو دابا هاد نجربو هذيك ديال ستودنتس هاي عطاتنا في شي اكس ام ال شفتوه ماشي بحال الاخرى عطاتنا التكست شفتوا الفرق دابا هنايا الستودنتس حيت قلنا ابليكاسيون اكس ام ال هنا هاي ابليكاسيون اكس ام ال كون درنا هاي درنا التكست بلان عطاتنا التكست هذيك الا شفت هذيك بروف شفتوه عطاتنا التكست كون درنا اكس ام ال غتجينيري في شي اكس ام ال ستودنتس شنو فيها شفتو اكس ام ال فايل هاي هذيك التكست اللي كتبنا فيها 15 درنا اكس ام ال بلاصه التكست غيكتبوا لك هكا تكست ها هو نشوف ها هو هذا تما غيكتب بحال هكا الا كان النافيغاتور بيكمل من راسو كاين شي نافيغاتور اللي كيشوف فيها هكا كيقول لك راه واخا صيفط هذا التكست هو يقول لك لا راه اكس ام ال هذا شتي كتب ما تريتاش كوم اكس ام ال قلنا لي راه سيستم بلين تكست بان لكم الفهم سي لو ميم تكست سي لو ميم تكست ملي درنا هنايا تكست بلان كتبوا لنا كوم تكست ملي درنا في الاخرى اكس ام ال كتبوا لنا اكس ام ال درنا التكست فهمتي ما غيكتبوا لك واقيلا اكس ام في داك التكست هو تكست ايرور شفتيه قلت لي راه ستا اكس ام ال وصفتيه شفتوا البرانسيب ملي كان هو باغي كيتسنى في اكس ام ال قلت له انت هي تكست ما قال لك لا راه كاين شي ايرور سير انا ما نقدرش نصيفطو اوبجي غتصيفطو اكس ام ال لي دوني ديالو جي ميكس ما تقدرش تكتب يعني لا تكست تقدر تصيفطو جيسون ولا اكس ام ال اوبجي بحال هذا راه ستا اوبجي سميتو ستودنت اوبجي ستودنت عنده النو ها هو اوبجي ستودنت عنده النيم وعنده اج ها هي الفالور ديالته
يعني كتصيفط انستونس ديال لوبجي ماشي لوبجي انستونس ديال فهمتي انستونس يعني داك هو تحولهم ديك الساعه اوبجي بي اش بي ولا في لونغاج اللي بتكونسومي هذا السيرفيس راه نشوفوا داك ادفانسد ريست كلاينت advanced REST client نقول له ajouter accro نشوف هاد بروف ونزيدو مثلا بوست ونزيدو ديليت ياك بوست وديليت ياك نقول له بوست تاخذ تكست بلين كونسول نقول له insert ياك insert text insert text نقول له مثلا string content هنايا تريتورني نقول لا ميثود افيشي شي حاجه ياك ما تريتورنيش هي تكون فويد نافيشي في الكونسول انسيرسيون ميثود بوست ياك باش غادي بوت ندير لها اس اوت انستال هذا اجدته نقدروا نزيدوا فونكسيون اخرى ديال الليت ماشي مشكل حتى نزيدوها نتوما ديك الساعه هاو تانستالا هاو الوغ قلنا هاد اللين ديال ستودنت ياك ستودنت هو لا بروف بروف اللي فيه التكست هاو بروف هذا هو اللي يريد هنا كنختار الميثود اللي بيتصيفط نقول له جيت سند ها شنو جاب شتي شنو جاب هاي عيط هو هذا الميثود جيت غندير له الميثود جيت هنايا هاي راه ميثود جيت ندير له سند هاي ميثود جيت شتيه هو كتبها باش نشوف هاد الاوتبوت نمسحوه تروح ايه باش نمسح نعيطو دابا البوست نديرو بلس لا نديرو هنايا بوست بوست كاين اول فور كتقول لي بنا نزيدو مثلا واحد كونتنت شنو قال رجع لنا واحد في شي HTML ما رجع لنا واحد اخر جبان شي هذا الكونسيبت
واحد كاين شي مشكل ما هاد لا ريبونس ما كيكملهاش ما كيكملش لا ريبونس ما عرفتش علاش كاين شي مشكل هي هنايا كان خاصنا نحددو ليه التيب ديال لي دوني ديال لي تيست كتقول لي التكست بلين حيت هي هنايا المشكل اللي كان كتكونسومي التيست بلين كتكونسومي التيست بلين alors ندير ليه السن ما جا حتى شي ريبونس هاي التيست شتيها هاي داكشي اللي صيفطنا لك بانت ليكم إذا درنا بوت غادي ميثود بوت هنايا الكونتنت هذاك الكونتنت اللي جا نديرو بوت هذا الكونتنت غادي نمشيو هنا نمسحوه نديرو ميثود بوت بوت تكست بلين اللي كتقبل ياك نديرو التيست تكست تو بوت ياك الريبونس does not contain any data ما كنرجعو له في الريبونس وهنا هي ميثود بوت الكونتوني فيه تكست تو بوت اللي صيفطنا ليه بانت لكم يعني الكومونيكاسيون كيفاش كتبدا بهاد لي ميثود ديال كاينين بزاف ديال الميثود ولكن هاد الربعه ديليت بوت بوست جيت هما باش كنخدمو تما تقدروا ديروا كليون جافا ولا هكا فهمتي كليون جافا كيكونسومي هاد لي سيرفيس فهمتي ولا كليون بي اش بي تا هو كيأكسيدي لواحد اللين وكيجيب لي دوني شنو يدير العتو ديالو عادي هي كتجي كتقول ليه مثلا كياخذ لي دوني باغ اكزومبل تقول ليه بغي تاخذ هاد الفيشي كيفاش غادي تقرا فيشي في بي اش بي كاين اف اوبن كتقول اف اوبن لهاد اللين وهذاك اللين كيجينيري دوكيمون اكس ام ال كل دوكيمون كتجينيرا اكس ام ال فهمتي البرانسيب بانت لك ولا مازال ولكن كيطلع لك شي اكس ام ال غيجيك اكس ام ال غتباسي في بي اش بي حيت بي اش بي باش تقرا من اكس ام ال خصك دير واحد اف اوبن عرفتي اف اوبن ديال السي باش تقرا فيشي هذاك الفيشي لما يكون حداه ما تعطيه ليا فيرشي فيشي كاين برا اكسترن هي ولا ديما هو يقرا فيشي واخا تصيفطو اكس ام ال دوكيمون اكس ام ال غيقرا هو كوم فيشي ويقرا منه فهمتي اولا جيسون تا هو يقرا كوم فيشي هادي هذا كيجبدوا لي هذوك لي دوني هذوك كيجبدوا لي دوني لو نو لو برينو تقدر تجبدو ملي كتقرا فيشي كدير لك كاين واحد اكس ام ال بارسار كاينين بزاف لي بيبليوتيك اللي كيقراو اكس ام ال كاين اكسبلوتي انا من بعد اكسبلوتي كيما عجبك